وايضا اللي راح يزيد يرافقنا في الحصة هذه تانيك هو بالك نتوما راكم الالاف والالاف راكم شفتوا الفيديو تاعو من خلال اليوتيوب، من خلال الفيسبوك، من خلال عده امور، وبالتالي نتوما فين تشوفوه les vidéos تاعو اليوم معنا باش ديروا اكثر تحليل على القضية تاعو. ديروا تصفيقه كما لازم الحال لمسيو انس حاضر معنا نهار اليوم. كان واحد لازم نديروا تصفيقه انس، لازم نحولوا شوية ال complexe. Son premier plateau TV، ديروا تصفيقه على انس باش مسكين décompresser، voilà. انا مادام عنده public كبير هذا. انا ماذا بيا نبدا بانس. Direct. واحد 53 mille هكذا. 53. او خشين انس. تاعي انا. خشين انس، راك تهضر مع انس. La page تاعي. في la page ديالو. الموضوع تاعنا هو 53 mille. كاع صحابي. وتجيريهم كاع. Normal كاع. كاع اسمع، عندك اخطبوط في يديك. شتي يا اخو. قبل، bon، قبل الفيسبوك كانت كيما حنا هنا في الجزائر غير l'ENTV. l'ENTV باش تدخل لها على بالك. بصح قبل الفيسبوك y avait internet، y avait يوتيوب. كي تشوف تاع ابراهيم ايربان مثلا، c'est internet، c'est يوتيوب، c'est يوتيوب ومن بعد فيسبوك، non؟ حنا هنا في الجزائر تسمى نفسها اللي مشات بزاف c'est الفيسبوك. يوتيوب دوكا في l'Amérique ماشي هذاك، ماشي ça fait longtemps هو ماشي، mais حنا في الجزائر العفسة اللي نجحت تسمى وطردقت بزاف c'est bien الفيسبوك. انس لل fauteuil، تفضل خويا، هيا بابا هيا. بابا بابا بابا، اليوم قلنا لكم c'est le septième numéro، septième numéro. استقبلنا لحد الان 18 invités، نقولوا 19. انس c'est le seul اللي جاز منا باش جازنا، c'est antique apparemment. انس بصح نكتبوا انس تينا، علاش نكتبوا تينا؟ علاش تينا؟ باش ما تسهل تخافش يا برك la أخوي. recherche، باش تسهل la recherche، parce que تسقسيوني بزاف على الاسم. إيه، وعلاش تينا؟ علاش ماشي لا، لا. جيلو؟ على ماشي لا، لا، باتريسيا؟ C'est اربع حروف برك باش نسهل بهم la recherche في الانترنت، هذا ما كان. تسمى انت قعدت هكذا، انت واسمك انس، انت اسمك واسمك انس. نحكي لك حكاية. يعطيني الفهم، ايه بالك وحده كنت حابة كنت صغير هكذا تينا. لا، ما لا، صحتلكش. لا، لا. قال شفيت عليها قال تينا وكذا، ما باليش. هذا لا لا. وليد خالتي صاحبو le nom de famille تاعو تينا. Bon، هو كان يخرط، قال لي حنا c'est une famille كبيرة في la Casbah منا شنو، انا امنت عن بالي صح، alors درت finalement ما كاش منها، mais معليش الاسم مشى normal وخلاص. انستينا سيدي، انستينا، انت كيف جاتك l'idée باش حطيت la webcam تاعك وبديت دير هاد les scénarios في الدار؟ Bon، c'est un concept اللي راهو يمشي depuis واحد نقولوا 3 4 ans هكذا en Europe، dans le monde. انت كيف وقتاش جاتك l'idée، tiens انا علاش انا ما نديرش السيناريو تاعي وحدي في الدار؟ في ال début انا ما بديتش بوجهي direct، parce que على بالك حنا تاعنا شوية واعرين، تبعت لهم في الانترنت normal يبدا تما يقول لك عفايس عيانين ولا، donc بديت مع الاول بالتصاور برك، تصاور وندير لهم الصوت. راك شايف كيف تصاور. دير un texte هكذا، تسجل un texte. D'accord. شفت باللي bon بديت نطلق فيهم في الانترنت، شفت باللي عجبت الغاشي. زدت هكذا شوية طلقت، bon j'ai essayé هكذا، درت un petit podcast هكذا الخطرة الاولانية، لونسيتو عجب الغاشي، من تما ديماريت. يالو انت هاد les scénarios راك تاخذهم من كي تجي تشوف من الحياة اليومية. La vie réelle تاعنا. La vie réelle. حياتنا. درت على la fac، درت على رمضان، على الصيف، زيد راني ناسي كاع هكذا. Les sujets. توجد كاع les sujets. Les sujets نتايا اللي تاخذهم من الحياة اليومية هذوما تشوفهم، مثلا احنا على مقربة المولود، درت على المولود. درت على المولود العام اللي فات، وان شاء الله كاينه على المولود جديدة تاع هذا العام. صح، نشوفوا تاع المولود هذه. قد هكذا طرطق لك باطيمه واسمها هذه جديدة بيونه طايحة في الدروج. هو اللي ذاك ما شاء الله خو، والله غير الله يبارك خو، منور déjà منور خو. قالوا لي صرفت واحد 30 مليون، راهو غير الشمع برك، يا الشمع ما يبقاش، هو ما يهدرش كاع بالشمع هذو تاع 30 مليون ما Mais اسمع، الجار تاع ال rez-de-chaussée منور يا خو. منور. 30 مليون شمع ربي direct. يبارك، 30 مليون غير شمع. غير شمع خو. بصح ça c'est حبيت تقول انت تريتيت un sujet اللي هو حقيقة d'une manière un peu exagérée mais qui est réelle شوية. نيكزاجيري بزاف. كاين باش مرضى، كاين يفهموا. باش يفهموا، كاين مرضى بصح كاين مرضى تاع بحال Réalité اللي كاينه، bon اكزاجيريت على بالك ماشي 30 مليون منا، mais كاينين les exagérés في هاد ال sujet. L'exagération تاعك هي في محلها، خاطر انت راك تتكلم على موضوع وحساس، وكيما راك تشوف مع الاخر نتايا نص كل عام تتعيط تهضر معاهم دير واميدي شهري تقول له يا ودي يدو راه هاد normal. Normal حارق ان شاء الله خويا، double bombe لا X virgule ولا ما يشبه ذلك. هذا شغل c'est un sujet تما هذا طحنا في هذه تاع المولود، mais انا في كامل les vidéos تاعي نسيي toujours كيما تقول نجوز des messages. Bon chaque صح، نحسوا بلي عندك une imagination يعني لاباس بها. كاع قالوا. لا هكذا صح. عندك une imagination صح، كاع قالوا. واسعه، يعني باش نقول لك باش تشوف. عندي bon في les scénarios عندي كاين mon cousin برك اللي نقدر ندي من عنده. تما انا و mon cousin اللي يعاونني واحد اللي بصح c'est vrai parce que الاصعب انه في الحكاية اللي تكزيستي في المجتمع انه هو تعاود تقتبسها وتحطها هكذا en vidéo وتحطها en image، هذا هو ال plus difficile. هي شغل les idées كاين، mais انا العفسة اللي تجيني صعيبة كاع c'est باش نكتب هذا السيناريو، ماشي كي نمثلوا ولا هذيك، كلش ساهل، المونتاج هذو كاع فيه ساهلين. العفسة الصعيبه كاع c'est باش نكتب هذاك السيناريو، باش ندير كما نقول لك تسلسل تاع les idées، en même temps نسيو نقولوا شوية ضحك، en même temps beaucoup plus des messages اللي نسيو نجوزوها. بصح انت ما قعدت هكذا، ما جاش جرى موراك كاش شبه المنتجين هذوما اللي راهم يديروا المسلسلات في تاع الجزائر هادو، normalement يحكموك يخطفوك انت على بالك؟ كاين في رمضان خدمت مع واحد القناه. نقول لك حاجه، normalement لا لا، اللي يديروا المسلسلات هذيك تاع toujours bien sûr يما راجلها يتسحروا، دوك الحكايات هما، خاطر مازالوا في هذاك العهد الجاهلي. أنا ما هذاك. نقدرش، انا ما نقدرش هاد حتى normalement يدوك يخطفوك، يحكمك يخبيك يحبك في القدر. ما نقدرش. كمال كي تشوف تا السيد هذا c'est un jeune وكيما هو شفنا تانيك بلي suffisait تفرجي شوية برك. لا انا معاك، mais اللي خدمت معاهم تا تانيك من قبل خويا، كاين اللي يجيب بلاصتو هو، كاين des producteurs يجيب بلاصتو معاك. 10 وقبطان. 10 والقبطان صح. يلعب. وكيما ماكش تخمم دير les propres capsules تاعك بصح en plus professionnel؟ ماكش تخمم؟ Par exemple كيف؟ تسمى هكا كاع واش راك ديروا en plus professionnel en broadcast. درناهم، درتهم في رمضان، قلت لك مع القناة الخاصه. درنا، اتصلوا بي اسبوع قبل رمضان ودرنا. بزاف. اه بزاف. أسبوع كيف قبل كنا رمضان، نخدموا بزاف، طولوا عليك. كنا نخدموا chaque jour épisode، من ذاك نقعدوا حتى الفجر. شفتهم انا هادو. Épisode وهكذاك، والحمد لله ماشي نجحوا. Vraiment broadcast هذوك بيناتنا، ماشي professionnel professionnel. في côté technique، mais السيناريو كان ناجح. Oui يعني معاك. Côté لا لا، السيناريو تكنيك تاعك. كان بصح حنا نقول لك الاقتباس. خدمنا في واحد la pression ما تقدرش تيماجيني كاع. كنت قلت لك chaque jour ندير épisode بس وشغل surtout كانت صعيبة السيناريو كيش تكتبوا chaque jour، الله يخلع pression من هنايا. Finalement الحمد لله عجبت الناس والغاشي كاع اللي شحال من نتلاقاو. Numéro درتو انس؟ لحقت 24 épisodes خلاص من بعد. انت اللي تكتب؟ انا نكتب. إيه ماشي سهله، سمانه قبل رمضان وحنا واعرين في هاد الخرجات ها. سمانه قبل رمضان يعيطوا لك. صح. انت شحال عندك من انت بوستيت la première vidéo تاعك؟ Presque. شفاوة. Presque عام. عام. اه. ايوا تفكرها سمانه قبل رمضان هذاك هو. لا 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 لا، وكي شاف la vidéo قال voilà هذا اللي نعيطوا له قبل رمضان. اه هذه واش دير، ما عليناش. يا خويا قول لي. نتمنى لك التوفيق ان شاء الله. حنا نتمنى لك التوفيق الاخ انس. ما شريتش بها طوموبيل؟ ما شريتش حتى دوكا مازال. تعاود ما جي، شريت. عندي صحيح. طوموبيل تاع يما انا. صحيت، ما عندكش. Prochaine fois نعيطوا لك تجي. انا تكل عليا، انا نجي. صحيت، ما تقولناش اعطوني سمانه نخمم. تكسرش كاع راسك، انا عليناش. نجي. سيدي، اذا ان شاء الله نهار تولي مشهور ان شاء تولي الله. حاجة كبيرة وحاجه خشينه، راسك تقعد هي باردة، قول لي زعما تبدا تفلتري هكذا، تفلتري في les amis تاعك، شكون les amis اللي تفلتريهم، اللي تنحيهم، واللي كاين اللي تخليهم؟ انا ما نحبش نحي، ما نكذبش عليك ما صح، وإذا دوموندي لك تفلتري دوكا، انا راح كيما نقول لكم plein Coupe d'Afrique راح تبدا، تفلتري في l'équipe nationale تاع حاليلوزيتش، شكون اللي تفلتريه؟ في l'équipe nationale؟ اه. نحي لي انا، معليش يا اخي. على خويا انا راح تهضر عليه. كاينين اللي شغل ماشي كاع des Algériens، يبانوا شغل ماشي كاع des Algériens، نحي ما ال bipage يعيي. ماشي عندي انا واحد تما في بالي، ال bipeur هذا يعييني بزاف واحد. انا شفتو تاع ال bipage تاعك، la vidéo l'extraordinaire، كاين واحد عباد قلت يعييني. بلي 15 سنة وعايش ولا 10 سنين وعايش بال bipage. صح، وهذا شغل Jamais chargé أخويا. هادو ما كاع شغل نجيبهم عند عباد اللي اكزيستي في راسي انا كاينين دوكا. Jamais chargé. Bipage عندي دوك واحد في بالي، ولكن هو على بالو بروحه. وكان لازم تفلتري في المسلسلات الجزائريه، شكون اللي تنحي؟ هذوك اللي يهضروا باللغة شغل ماشي تاعنا. شغل يسيو يجيبوها شغل باللغه، alors que الغاشي برا ما يهضرش هكذا. اه صح. هذيك C'est ما جاش ريا. ماذا بيا انا شغل نهضروا كيما انا كي درت كيما في انا نهضروا رمضان. انا وياك. J'ai essayé باش تسمى نكون كيما الغاشي برا. هذيك هي. تسمى باش نمدوا والله l'image تاع الصح. احنا عندنا لهجه. باللهجة لازم تاعنا. نكونوا fiers اللهجة ديالنا. وحنا اللي نطلعوها.